حسين شي يريد مني ما ادري. كمل الفيديو للنهايه، هذا واحد على واحد مغلب. خلينا نشوف هو اجى منو؟ هلا حسين. شلونك سنفور؟ الحمد لله، بعد روحي. ها شني؟ داز علي. ايه قررت تزين تقول لي اعطيني 5؟ اي والله، بعد لي 5000 بعد خير سنفور. هذا 5000؟ ايه. سهلة. اليوم يريد يحلق، يريد له 5000. ايه. بس حلقك بسكينة شلون الهنود، ما عورك انت غير تطلع مرتب. انا من منطيك 5000 وحلاق. ها. لا لا، خرب انه الشاقة سنفور. ايه خلينا نكمل هاي الصفحة. ولك شو تكمل؟ ليش؟ لو شرفك صايم كذا. ايه. عم انت ما تجوز مني؟ ما تجوز. شغلت الا 5 تتحلق؟ ولك وياي. أوه، خرب. مالك عمي؟ ليش؟ عمي اوقف. حضر عمامك، انا وياك قوم. زين ولا اوقف بس، اوقف بس، خلنا حاكيك، خلنا حاكيك. وين رايح حسين؟ والله العظيم اذا ما تحضر عمامك يا سنفور انا لك. والله العظيم اذا ما حضرت عمامك سهله، واحد واحد اليوم. خاب واحد صدق زعل. إلى الله سفرة إلى الله.